وهلا وسهلا فيكم بحلقة جديدة من حلقات النسيء. اليوم بدنا نحكي بموضوع النسيء وكيف يستخدم عمليا. بالحلقة الماضية حكينا لكم ما هو المعنى اللغوي لكلمة النسيء. اليوم بدنا نشوفها بشكل عملي. لازم نشوف شو هو يوم المحاق لحتى نقدر نفهم دورة القمر. مثل ما أنا شايفين هون الشمس عم تغرب هون بخط الأفق. هي خط الأفق وهي ساوث ويست يعني الغرب الجنوبي، وهي هون الغرب. الشمس بيوم 19/1/5/19 كانت يعني بالوسط ما بين الغرب وما بين الغرب الجنوبي، بالوسط تماما. عم تغرب الشمس الساعة 16 يعني 4:47، يعني 4 مساء و47 دقيقة بلشت تغرب الشمس. ولكن إذا بندقق وبنساوي زوم بنشوف إنه القمر غرب قبل الشمس تقريبا ببضع دقائق. يعني إذا بدنا نعد بالضبط كم دقيقة، القمر غرب هون بالدقيقة 42 43 44 44 45، يعني 4 دقائق بين غروب القمر وغروب الشمس. هاي الحالة نحن بنسميها المحاق. يعني من المستحيل انه نقدر نشوف القمر بهذا اليوم بالذات. ليش؟ لانه الشمس والقمر بيكونوا على نفس الزاوية. يعني اذا بنروح بنشوف الزوايا، هاي هون الصورة بتوضح لنا الزوايا. يعني هاي هو كوكب الارض هذا الازرق اللي احنا شايفينه هون، وهي كوكب الشمس اللي هو بالوسط هون. وحطينا دائرة صغيرة هون باللون البردقاني هي القمر والشمس على نفس الزاوية. يعني إذا نحن قاعدين بالأرض وعم ننظر للشمس والقمر كمان كان بنفس الزاوية، بنشوف إنه القمر والشمس عم بيأشروا على برج من أبراج السماء. يعني إذا بنرجع بنشوفها نحن بستلوريوم، بنشوف الشمس والقمر والنجوم بالخلفية. لحتى نعرف شو هو البرج اللي موجود بالخلف نطلب من البرنامج انه يحط لنا البرج، فبيحط لنا البرج، فبنشوف انه نحن عم ننظر الى برج القوس. مثل ما احنا شايفين هون هذا برج القوس. أقرب نجمة هي البلدة، مثل ما شايفونه هون نجمة البلدة. وكمان في عندنا عين الرامي، هي عين الرامي تبع برج القوس. والنعام الصادر، هي النعام الصادر ب5 يناير ب2019. نحن كمسلمين ما بنحسب يوم المحاق على أساس أنه هو أول يوم من أيام الشهر القمري. وهذا الاختلاف بيننا وبين الغرب في حساب الأشهر القمرية. هلا الشهر القمري عند الغرب بيحسبوه من يوم المحاق اللي هو هذا اليوم اللي يعني بنشوف عم ننظر له. نحن بنروح بنشوف ب6/1 يعني بنشوف انه القمر صار بيجي باليوم الثاني على بعد من الشمس. المعايير كلياتها بتختلف ما بين الغرب والمسلمين في بداية الشهر القمري. اثنيناتهم بيعتبروا انه الليلة بتبلش قبل النهار. الغرب بيعتبر انه الساعة 12 بالليل ببلش اليوم. ولكن إذا بدنا نشوفها بنشوف إنه في قسم ليل
قسم نهار وقسم ليل تاني عند الغرب. يعني من الساعة 12 بالليل لشروق الشمس هي الليلة يلي قبل النهار تابعة لليوم نفسه. والقسم من بعد غروب الشمس إلى الساعة 12 بالليل هي تعتبر جزء تاني من الليل تابع لنفس النهار. ففي عندهم منهم فترة ليل وفترة نهار بالوسط وفترة ليل تانية، هذا كلياته اليوم، هذا هو 24 ساعة. عند المسلمين بيعتبروا من الغروب إلى الشروق، وقت اللي بتغرب الشمس بتبلش الليلة إلى الشروق، بس تشرق الشمس يعتبر هذا هو النهار التابع لليلة اللي قبلها، هيك لنهاية الغروب. هذا الفرق الأول. فلذلك وقت اللي مثلا بنشوف نحن القمر لرؤيته مثل هالليلة هي مثلا هون بعد 30 دقيقة قلنا وصلنا لهون، كمان إذا بدنا نشوف كم دقيقة لسه في معنا ليغرب القمر، في عنا 1 2 3 4 5 6 7 37 دقيقة لحتى يغرب القمر. وأحيانا وقت اللي بيكون الفرق 37 دقيقة لغروب القمر ما بيبين الهلال، أحيانا ما بيبين، يعني من الصعب انك تشوف، علما انه هو موجود، ولكن الزاوية 37 ما 37 دقيقة انا بقصد ما عند منا الزاوية الكافية انك تشوف القمر فيها، لازم تكون فوق 42 تشوفها. فاحتمال كبير بما انه ما شفناها بيوم 6 نستنى ليوم 7، لأن نعتبر ليلة يوم 7 هي أول ليلة من ذو الحجة، وبيكون الفارق كبير. يعني إذا بدك تشوف قديش مسافة القمر والشمس، يعني إذا هون 16 و47 بعد ساعة لسه القمر ما غرب، ساعة كاملة، 7 و30 دقيقة لل17 18 19 20 21 22 23 24 25، يعني ساعة ونص تقريبا. فلذلك في ناس شافوه بيوم 6 وفي ناس تأخروا ليوم 7 لشافوه. هاي بالنسبة لبداية الشهر القمري عند المسلمين. فلذلك دائما المسلمين بما انه هن بيتأخروا يوم ونص عن اعتباره كيوم اول للشهر القمري، كثير من الاحيان بيحدث معنا انه الهلال بيتم تسجيله بعد يوم ونص من تسجيل الغرب. هذا بيؤدي الى انك لما بدك تحسب البدر اللي لازم يكون بين يوم 14 وبين يوم 15 لعمر القمر من أطواره، يعني لما يكون بدر، فبيصدف معنا إنه البدر بيحدث بيوم 12 بدل يوم 14، أو أحيانا يوم 13 إذا كان يوم 15. فهالفرق اليومين هن اللي بيخليه يتأرجح البدر ما بين يوم 12 وبين يوم 13 عند المسلمين، علما انه عند الغرب دائما بيجي بين ال 14 وال 15، لانه هن بيحسبوه من المحاق الى المحاق، ما بيحسبوه من الهلال الى الهلال، وهذا الفرق بين الاثنين. ومثل ما قلنا الفرق الثاني انه الغرب بيعتبر الساعة 12 بالليل هي بداية اليوم، يعني الساعة 12 ودقيقة بتكون هي الدقيقة هي تابعة لليوم التالي. العرب والمسلمين بيعتبروها من لحظة الغروب،
ما بيعتبروها الساعة 12 بالليل، فدائما عندهم ليل ونهار. أما الغرب عندهم منهم قسم ليل، نهار في الوسط، وقسم ليل في النهاية. فعندهم الليل مقسوم إلى قسمين، قسم قبل النهار وقسم بعد النهار، بس القسمين هدول تابعين لنفس اليوم اللي هن ال 24 ساعة. هاي بالنسبة لاختلاف ما بين الغرب والعرب. الموضوع الثاني اللي نحكي فيه هو موضوع كتاب الأخ عدنان الرفاعي يلي كتبه ردا على موضوع النسيء، وهو نفى النسيء نهائيا. الشيء اللي لفت نظري أنا عندما اتصلت بالأخ المهندس عدنان الرفاعي اتصال هاتفي، كان في صديق موجود، صديق متبادل بيناتنا كان موجود عنده منه، أمن الاتصال بيناتنا وحكينا وتناقشنا شوي على التليفون، يعني بشكل وجيز جدا. حبيت اني استمع، اني انا اكون مستمع لوجهة نظره قبل ما ابدي رأيي بالموضوع، لانه رأيي ما راح يكون عبارة عن رد على الهاتف، وانما انا طلبت منه انه يقرأ الكتاب، وبعثت له نسخة من الكتاب، نسخة مجانية، لحتى يقرأ الكتاب ويفهم بالضبط ما هو النسيء. حكاني على التليفون وقال لي أخ وسام، إذا نحن بدنا نطبق النسيء بده يكون في عندنا اختلاف بعد تطبيق النسيء ما بين تسلسل الأيام، يعني سبت أحد اثنين بده يختلوا إذا نحن أضفنا النسيء على التقويم. أنا هون عرفت بالضبط إنه الأخ عدنان الرفاعي ما له مطلع تماما على موضوع النسيء القمري. هلا الموضوع إذا بدنا نطبقه كالنسيء القبطي اللي هو بتقول 6 أيام أو 5 أيام، كلامه صحيح، لأنه أنت عم تضيف 6 أيام أو 5 أيام، هون وقت بده يختل معك تسلسل الأيام، هذا كلام صحيح. ولكن وقت اللي أنت بتكون عم تضيف شهر قمري كامل من الهلال إلى الهلال أو من المحاق إلى المحاق، ما بده يختلف معك نهائيا تسلسل الأيام، وإنما الفرق الوحيد بده يصير هو بمسميات الأشهر. يعني هلا نحن اليوم ب 19 يناير كانون الثاني عام 2019، نحن اليوم بشهر ذي الحجة، ولكن العرب والمسلمين يعتبروا انه اليوم جمادى الأولى، وهذا كلام غير صحيح. نحن اليوم في شهر ذي الحجة، يعني إذا بدنا ننظر إلى الرزنامة بنشوف إنه نحن اليوم ب 13 جمادى الأولى اللي هي ذي الحجة، وبعد فترة نهاية هذا الشهر، يعني ب7 الشهر الجاي القادم، ب7 شباط تقريبا، بده يكون عندنا بداية السنة. والسنة الهجرية الموافقة لليوم ما هي 1440 نهائيا. ليش؟ لأنه في عندنا معادلة كتير بسيطة بنقدر نكون فيها، وهي سنة الهجرة اللي هي سنة 622، وسنة 622 إذا بنطرحها من 2019 اللي هي السنة اليوم، لازم يطلع معنا السنة الهجرية اللي هي 1397. فنحن اليوم بسنة 1397 وليس سنة 1440. يعني هذا لازم نحطه بعين الاعتبار، لأنه فقط أنك تطرح سنة الهجرة اللي هي 622 من السنة اليوم ل 2019 المفروض يطلع معك السنة الهجرية. لذلك ما لازم يكون في معك فروقات وقت اللي انت عم تضيف شهر النسيء، دائما ما لازم يكون عنده منك فروقات نهائيا بعدد السنين. السنين لازم تكون هي. الموضوع الثالث اللي بدنا نحكي فيه
هو تسلسل الأشهر. هاي في عنا هون احنا 19 سنة قمرية مثل ما شايفين، بتبلش بمحرم وبتنتهي بذي الحجة، وبعد هاي سنة سنتين و8 أشهر بيجي معنا النسيء الأول اللي هو كمان بدنا نعد 4 شهور لتنتهي هاي السنة، بعدين سنة سنتين ونعد 4 شهور تانيات من السنة الثالثة هون، ومنحط نسيء بيكون تسلسله رقم 5، واللي قبله كان تسلسله رقم 9. كمان بنعد 8 أشهر، بعدين سنة سنتين بيجينا النسيء بتسلسل رقم 13، يعني بعد ذو الحجة وقبل محرم من السنة اللي بعد بيجينا 9 5 13. بعدين بيجينا كمان سنة سنتين و8 أشهر، بيرجع النسيء برقم 9 مثل ما بلشنا فيه بالمرة الأولى. بعدين كمان 4 أشهر سنة سنتين و4 أشهر كمان بيجي تسلسله رقم 5 مثل ما اجا هون. كمان سنة سنتين و8 أشهر من أول سنة كمان بيرجع لتسلسل رقم 13، بعدين بيرجع لتسلسل رقم 9. فبنشوف تسلسلات مثل ما شايفين هون، عم يجي 9 5 13 9 5 13 9. وأنا بكتابي براءة النسيء برهنت إنه هذا التسلسل غير صحيح. سبب إنه هذا التسلسل غير صحيح مثل ما قلت إنه هني في عندنا ركائز 4 لازم نعتمدهم، وهن الركائز ال4 في لهم نقطة انطلاق وهي الركيزة رقم 5. كنقطة انطلاق لازم تبلش الرزنامة بسنة 513، وبرهنت على نقطة الانطلاق 513 ببحث كامل بكتابي براءة النسيء تحت عنوان سورة الكهف. والبرهان اللي استشفيته أنا من نقطة البداية متى تبنى العرب النسب من العبرانيين، والموضوع مشروح بالكتاب عند مني وبالتفصيل، بيورجيك انه العرب تبنوا موضوع النسب بسنة 613. الركيزة الأولى هي سنة 630 اللي هي السنة التاسعة للهجرة، وقت اللي بيجي الحج الأكبر موصول مع الحج الكبير. تعريف ما هو الحج الأكبر. الحج الأكبر رح نعرفه بحلقة كاملة إن شاء الله، وبتشوفوا الأحداثية الشهر النسيء وقت اللي بيجي مع أحداثية رقم 13. الأحداثية الثالثة اللي بدنا نحكي فيها هي أحداثية معركة اليرموك ب 636. تم طبع هذا الموضوع في عام 1927 في مجلة السياسة الأسبوعية بمصر، عندما قام إسرائيل وولفنسون، هو أحد علماء الآثار اللي كانوا موجودين في مصر، وكيف اكتشفوا وثيقة موجودة في بلاد الشام كانت عم بتأرخ موضوع حرب اليرموك، وحصروها بيوم 20 أوغست اللي هو شهر آب. والعرب أرخوا الواقعة فشافوها بعض المؤرخين انه حصلت في 5 رجب او 13 رجب في كتبه، والأصح هو 13 رجب، لأنه عندما رجعنا نحن بالتقويم شفنا أنه 22 أو 20 آب يصادف 20 آب أوغست يصادف
13 رجب من سنة 15 هجرية، اللي هي سنة 636 ميلادية. وهي هي الركيزة الثالثة اللي كنا عم نحكي عليها. ولكن سنة 622 بهالسنة هي هاجر الرسول إلى المدينة. جاء شهر أيلول، بلشوا فيه العبرانيين بداية السنة. إجا شهر أيلول مع شهر النسيء، لأنه النسيء الذي بيعتمدوه العرب مثل ما قلنا هو إما بتسلسل رقم 5 أو بتسلسل رقم 9 أو بتسلسل رقم 13. وقت اللي بيجي برقم 9 على تسلسل رقم 9 يدعى برجب مضر، نسبة لقوم من الأقوام يدعوا بقبيلة مضر أو ديار مضر، يلي تقطن مناطق المنبج والرقة ودير الزور وحتى الأنبار. هاي المنطقة كلياتها اسمها ديار مضر. وهذا الشعب بيجي على الحج ليؤدي العمرة كل 8 سنوات مرة، وليس كل عام. عمرة ديار مضر كانت كل 8 سنوات مرة. حتى أن الرسول موسى عليه السلام عندما طلب من عمه مهرا لزوجته فقال له ائجرني 8 حجج. وال8 حجاج هن فترة العمر، لأنه الذهاب إلى مكة يعتبر حج إن كان في العمرة أو إن كان في غير العمرة، ولكن العمرة لا تكون إلا مع الشهر الحرام. وهذا الموضوع كلياته كمان راح نشرحه إن شاء الله في حلقات مقبلة في موضوع الحج والعمرة. ولكن نحن اليوم عم نحكي فقط عن التطبيق العملي للنسيء، إنه بيجي كل 32 شهر مرة وبينضاف ويدعى برجب مضر بتسلسل رقم 9، ورجب ربيعة. وأهل ربيعة ديار ربيعة هن من ماردين لرأس العين إلى تكريت. هاي المنطقة حتى الموصل وتكريت، هاي المنطقة كلياتها هي منطقة ديار ربيعة. وفي عند منا كمان ديار بكر، وهدول ديار بكر بيجوا بمناطق شمالية بحصن كيفا وبسعد وبآمن. المناطق هاي هي مناطق ديار بكر، وهي المناطق الجنوبية تعتبر ديار ربيعة، والمناطق الغربية والجنوبية الغربية تعتبر ديار مضر. هدول هن الشعوب اللي كانوا بيجوا على الحج ليأدوا العمرة كل 8 سنوات مرة. بالنسبة لتسلسل الأشهر الصحيح بناء على الركائز اللي حكينا عنهم بيتوضح معنا انه التسلسل الأصح هو 13، بعدين بيجينا تسلسل رقم 9، بعدين بيجينا تسلسل رقم 5. يرد بيرجع 13 9 5 13. هذا هو التسلسل الأصح اللي بيطبق معنا الركائز الأربعة بأماكنهم. أول شيء قلنا أنه لازم يبدأ النسب بسنة 513.
الركيزة الثانية هي هجرة الرسول بسنة 622 ومصادفة سرية عبد الله بن أبي جحش بشهر رجب مضر الموافق لشهر 9 الجولياني أيلول يعني. بعدين الركيزة الثالثة هي السنة 9 للهجرة ومصادفة إحداثية رقم 13 في الحج الأكبر، لأنه هناك فرق بين الحج الأكبر والحج الكبير، وهذا الموضوع رح نشرحه في حلقة جديدة. وأخيرا الإحداثية الأخرانية يلي هي معركة اليرموك اللي حدثت ما بين شهر رجب 11 رجب المؤرخ بالتاريخ العربي وشهر أوغست اللي هو آب المؤرخ عند الغرب. طبق شهر رجب مع شهر أوغست، وهيك بيكون انطبقت الإحداثيات وشفنا التسلسل الصحيح اللي هو 16 9 5 13 9 5 13. هذا المخطط بيورجينا اللي شفناه من قبل انه معنا سنة سنتين و8 اشهر اجانا اول نسيج هون، سنة سنتين بعدين 4 اشهر وسنة سنتين وسنتين و4 اشهر ثانيات اجانا نسيج ثاني، بعدين كمان 8 اشهر وسنة سنتين اجانا نسيج ثالث، بعدين كمان في عند منا سنة سنتين و8 اشهر اجانا نسيج رابع، بعدين نسيج خامس وسادس وسابع. فشفنا هون انه في فترة 19 سنة هون عند منا 7 نسيات، ولكن نحن بلشنا في المحرم وانتهينا برمضان. في عند منا فترة 4 شهور هون اللي بيجوا بعد رمضان بعد النسيء هون اللي هن رمضان وشوال وذو القعدة وذو الحجة، هدول 4 شهور في نهاية السنة التسعطاشية، يعني هي سنة 19. هال4 اشهر الاخرانيات هون ما رح نحسبهم لما بدنا ندخل بالدورة الثانية. بالدورة الثانية بدنا نبلش كمان كأنه عم نعد من محرم وليس من رمضان. ليش؟ لأنه إذا بلشنا العد من رمضان يعني اعتبرنا من هيك العد بده ينقص معنا كل 152 سنة شهر كامل. شو هو السبب؟ السبب انه ضمن 19 سنة في عندنا 7 اشهر نسيج. حلو؟ ف 19 سنة شمسية تساوي 235 شهر قمري، أي تحوي على 7 أشهر نسيج. حلو؟ هلا ب8 دورات ما تعني 16 ضرب 8 152. ضمن ال 158 في عندنا 235 ضرب 8 اللي هن 1880. ولكن إذا قسمنا ال 1880 على 32 بيطلع معنا 58.75، وإذا قسمناه على 33 بيطلع معنا 56.96، يعني بيطلع معنا 57. بس نحن لا بدنا 58.75 ولا بدنا 56.9 اللي هي 57. نحن بدنا 56. نحن بدنا 8 ضرب 7. نحن بدنا 56 شهر نسيج ضمن فترة 152. لأنه إذا ضلينا عم نستمر ننسب كل 32 شهر مرة أو كل 33 شهر مرة بده يفرق معنا وينضاف عدد أشهر نسيج ضمن ال 1880 شهر، بده يطلع معنا أكثر من 56 شهر نسيج. نحن ما لازم يكون في عدد منا أكثر من 56 شهر ضمن الفترة هاي. تمام؟ فلذلك
الأربع شهور الموجودين هون في نهاية السنة هدول ما بنحسبهم وقت اللي بندخل بالدورة الثانية، وبنرجع دائما ببداية الدورة التالية إلى بنبلش بمحرم كبداية العد. فدائما بنروح 32 7 مرات. آخر مرة بدنا ننسق بفترة 36 شهر. فلذلك النسق المفروض يكون بهالشكل هذا مثل ما احنا شايفين هون 13 هي 13 هون وهي 13 هون. ليش 13 هون و13 هون مرتين؟ لأنه هدول سن 36 شهر. بعدين هون بين هون وهون 32، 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 كمان 32، كمان 36. 6 مرات 32، السابعة 36. وهي طريقة النسق الصحيحة اللي هي 13 9 5 13 9 5 لحتى يثبت معنا الركائز الأربعة اللي حكينا فيها. الموضوع قبل الأخير اللي بدنا نحكي فيه اليوم بهي الحلقة هو موضوع هل تسلسل الشهر النسيء 13 يخل بمقولة أو بالآية اللي بتقول إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا، يعني صاروا أكثر من 12 شهر ولذلك صار في خلل هون. هذا الكلام غير صحيح. الأشهر ال 12 هن الأبراج مثل ما لنا شايفين هون. الشمس ب1/7 نزلت ب1/5 نزلت في برج القوس. إذا بدنا نقسم الأبراج السنة على منازل الشمس نقدر نقسمهم ل 365 برج، لأنه الشمس بتغير موقعها كل يوم بموقع جديدة وكل يوم مع نجمة جديدة. فنحن بنقدر نعتبر إنه كل يوم هو برج، فبيطلع معنا السنة في عندنا منها 365 برج. لأنه في ناس بيقول لك إنه عدد الأبراج هي من وين جايبينه 12؟ في ناس بيقولوا 13، في ناس بيقولوا 15، في ناس يسمونه 16. وأنا عم لكم فيكم تقسمينهم 365 برج، يعني كل يوم يكون عندنا منها برج جديد. ولكن في شيء عم يحدث 12 مرة فقط ضمن ال 365 يوم. لأنه إذا كان عندنا منها هون نحن السنة 2019 مثل ما شايفين هون نزلت الشمس ببرج القوس. إذا بنروح ل 2020 لنفس اليوم 1/5 بنلاقي الشمس، هلا هون احنا صرنا بسنة 22 ب1/5 بنلاقي الشمس نزل في نفس المنزلة. هالاختلاف البسيط جدا بالدرجة هذا هو اختلاف الربعيون. لأنه إذا بنمشي 4 سنين بنشوف كيف إنه الشمس بتتقدم ورد بترجع كل 4 سنين مرة بسبب اليوم الكبيس. فإذا بنشوف هي سنة 2020 2021 22 23 24 25 مثل ما أنا شايفين كل 4 سنين بتنط وبتنزل. فهو يوم الكبيس اللي عم يرجعها. هلا صرنا احنا ب 2031 وما زلنا عم تجي الشمس بنفس المنزلة. فكل يوم ممكن يكون منزلة من منازل الشمس عم تتغير ضمن الأبراج، وبنقدر نقول من هناك 335 برج، مو 12، 335 كل يوم برج. ولكن شو هو الشيء اللي عم يحدث 12 مرة؟ هو منازل القمر. فلذلك إذا بدنا نعرف شو هي منازل القمر، على فكرة منازل القمر ما دخل نهائيا بالأطوار تبعه. هي أطوار القمر، هي أطوار القمر. وأطوار القمر مثل ما لنا شايفين
بيبلش بهلال، بيكبر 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 بيصير نص قمر، بيكبر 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 بيصير بدر، بيصغر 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 بيصير نص بدر، بيصغر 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 بيصير هلال معكوس. بيسموه العرجون القديم، علما انه العرجون القديم ما له علاقة نهائيا بأطوار القمر. وكمان هذا الموضوع برهنت عليه أنا بكتاب براءة النسيء ببحث كامل ما هو العرجون القديم، بتقدروا تروحوا تشوفوا الكتاب تقروه. بالنسبة للمنازل، منازل القمر هي اللي بتحدد ل 12 برج. مثل ما شفنا هون احنا بيوم 1/5/2019 كان القمر والشمس مع بعض في يوم المحاق، وحكينا انه هذا الشيء بيحدث بهالشكل هاد كل شهر مرة. القمر والشمس بيكونوا على امتداد البرج، فهون بيكون عند منا القمر والشمس ببرج الحوت. بعد 29 يوم ونص بيرجع المحاق الثاني، فبيجي المحاق القمر والشمس على امتداد برج الحمل. كمان بعد 29 يوم ونص كمان بيجينا محاق ثالث، فبيجي القمر والشمس على امتداد برج الثور، وهكذا. إذا استمرينا بنلاقي إنه كل شهر عم يجي القمر والشمس في البرج اللي بعده. فإذا شفنا التقسيمات بنلاقي إنه القمر والشمس في أيام المحاق عم تقسم السنة إلى 12 منطقة أو إلى 12 برج. يعني ما صار عندي منه 365 برج ولا 13 ولا 10، لا 12 برج بالضبط. أول سنة بده يتأخر المحاق عن انطلاقته من برج الحوت، بيتأخر بقيمة 11 يوم. بده يتأخر. بالسنة اللي بعدها بيرجع بيتأخر مرة ثانية بقيمة 11 يوم. بالسنة الثالثة بده يريد يرجع يتأخر كمان بقيمة 11 يوم، فبده يدخل لبرج الجدي. بدال ما يدخل بيرجع لبرج الحوت، بده يجي ببرج الجدي. لحتى ما يرجع ببرج الجدي بيجي شهر النسيء بدفشه دفش، بيجي شهر النسيء، فبنعتبر هالفترة هي كلياتها نسيء. فبيرجع المحاق مع برج الحوت وبيستمر بهالاتجاه، حوت حمل ثور، وبيبلش يتأخر كل سنة 11 يوم كل سنة 11 يوم، بس لحتى ما يدخل بالجدي مثل ما قلنا بيجي شهر النسيء بدفشه، فبيرجع المحاق على نفس برج الحوت وبينطلق من أول وجديد. هاي هي موضوع الدفش. كل 19 سنة برجية بتساوي 235 محاق قمري. يعني المحاق القمري لا علاقة له بالشهر. وقت اللي رب العالمين عم يقول بالآية إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا من يوم خلق السماوات والأرض، أشر على السماوات والأرض. هاي الأرض وهاي السماوات اللي هن الأبراج. ما جاب نهائيا موضوع الشمس والقمر، علما انه الشمس والقمر هن العقربين. الشمس والقمر اللي هن هون وهون هن العقربين اللي لازم يأشروا على البرج، على 12 برج. يعني هن عقربين فقط، عقربين الدلالة.
على الأبراج. الأبراج 12. ليش 12؟ لأنه في عنا 12 محاق ضمن السنة. إذا فهمتوا العلاقة هاي بتعرفوا إنه ما في أي تضارب مع عدة الشهور الاثنى عشر وعدة المحاقات التقاء الشمس والقمر. يعني هذا موضوع وهذا موضوع لحتى ما يصير تتشابك الأمور عند منكم بالفكر وتقولوا إنه ليش صاروا 12 وليش صاروا 13. الأبراج 12 ما تغيروا. المحاق عدة المحاقات هذه اللي تغيروا فقط. هاي الموضوع قبل النهائي. وآخر موضوع بدنا نحكي فيه اليوم هو الفرق بين منازل القمر وأطوار القمر. مثل ما قلنا إنه منازل الشمس هي منازل الشمس مع الأبراج، كمان أطوار القمر ما دخل نهائيا بمنازل القمر. منازل القمر يجب أن تكون مع الأبراج. ولكن هلا نحن مثلا إذا بدنا نشوف منازل القمر بدنا ناخذ نقطة انطلاق لطور القمر في منزلته. يا بدنا ناخذ نحن طور القمر كهلال، والهلال هو بيكون في نقطة ما بعد المحاق. الهلال حكينا فيه قبل شوي يختلف عن المحاق. المحاق هو الشمس والقمر مع بعض، ولكن نحن لرؤيته لنشوف الهلال لحتى يبين معنا بعد 42 دقيقة من غروب الشمس حتى بنشوف الهلال. بهذا اليوم اللي بيسموه نحن ولادة الهلال بنقدر نعتبره هو نقطة انطلاق لمنازل القمر. بنشوف وين كان منزلة القمر في الهلال. يعني إذا بنروح بنشوفه نحن بالستلوريوم هون، هي سنة 619، هي القمر هون المحاط، وهي بنحط القمر بالوسط، وبنروح لسنة 620. سنة 620 القمر ما له محاق، بنروح بندور على المحاق، نرجع لورا بالأيام. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. هيا صار معنا محاق. رجعنا 11 يوم لحتى رجعنا للمحاق ليوم 25/12/2019. هلا بنروح لقدام سنة كاملة، بدنا نرجع لورا 11 يوم. هي القمر كمان 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. هي محاق ثاني. صرنا ب 2020 14. كمان بدنا نروح لقدام سنة كاملة، نرجع لورا 11 أيام 11 يوم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. هي المحاق، هي الشمس هون. شفنا كل 11 يوم عم نرجع للمحاق. بس وين صرنا بعد 3 سنين؟ بأي برج؟ دخلنا بالعقرب. يعني خرجنا من الميزان ودخلنا بالعقرب. لحتى ما يدخل بالعقرب بدنا نضيف شهر النسيء كامل. وإذا قربنا لقدام شهر كامل وين صرنا؟ رجعنا لبين القوس وجدي، فرجع القمر لمحله. مثل ما احنا شايفين رجع القمر لمحله. وإذا بنشوف الموضوع على خط بياني بنلاقي إنه ببلش بنقطة انطلاق، بيطلع بيرجع بيتقدم 11 يوم 11 يوم برد بيرجع 11 يوم 11 يوم برد بيرجع 11 برد بيرجع. بنشوف إنه نقطة التراجع تبعه دائما عم تجي بنفس المسار للنهاية. هي ضمن السايكل تبع 19 سنة، وكيف بترجع مناطق الأبراج. وهيك بنكون شرحنا الموضوع كلياته.
موضوع النسيء بشكل عملي. وشكرا لمتابعتكم، وإلى اللقاء في الحلقة.